طلبتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لمحاضرتنا لهذا اليوم، وهي سلسلة إصلاحات الدولة العثمانية. تحدثنا في المحاضرة السابقة عن إصلاحات السلطان سليم الثالث، واليوم نتحدث عن إصلاحات السلطان محمود الثاني وبقية الإصلاحات العثمانية. بالنسبة فيما يخص إصلاحات السلطان محمود الثاني، اعتقد السلطان محمود الثاني بضرورة الاستمرار في عملية الإصلاح في الدولة، وكان يصر ويقول أن الإصلاح العام لا يتم إلا قبل التخلص من أعداء الإصلاح. أبرز أعمال السلطان محمود الثاني عمل على تحسين المدارس العسكرية الجديدة التي أسسها السلطان سليم الثالث. وبمرور الوقت الأمر الثاني، استعان محمود الثاني بأفراد من الجيش الجديد وبالمدفعية للقضاء على الجيش الانكشاري وإلغائه، وتم ذلك عام 1826، إذ خلال ساعات قليلة من صباح يوم 16 حزيران حصد بمدفعيته وجند الجيش الجديد نحو 20,000 من الانكشارية في آت ميداني أو ما يطلق عليه ميدان الخيل، حيث كانوا مجتمعين هناك. الأمر الآخر اللي قام به السلطان محمود الثاني هو أطلق على الجيش الجديد العساكر المحمدية المنصورة أو عساكر محمدي منصور. رابعا، قسمت الإمبراطورية إلى عدد من الدوائر العسكرية، وضع في كل دائرة جيش خاص بها، ومنها الدائرة العسكرية الأولى وفيها الجيش الهمايوني الإمبراطوري، والدائرة الثانية وفيها الجيش ومقره أدرنة، والدائرة الخامسة وفيها الجيش ومقره دمشق، والدائرة السادسة وفيها الجيش ومقره ولايات بغداد والموصل، والدائرة السابعة وفيها جيش اليمن. كانت الخدمة العسكرية إلزامية للمسلمين، وتحديدها بمدة هي 5 سنوات، ثم بدلت أو قلصت إلى 2 سنين. أما المسيحيون واليهود فكانوا يدفعون البدل النقدي، وكان يستثنى من الخدمة أيضا خدمة الحرم الشريف ومقامات الرسل والأولياء وأئمة المساجد وخطباء الجوامع وطلبة المدارس الدينية وذو العلل ومن كان وحيد أبويه، من هؤلاء الذين كانوا يتم استثنائهم من الخدمة العسكرية. بالنسبة لبقية إصلاحات الدولة العثمانية، تحدثنا في المحاضرة السابقة من ضمن الإصلاحات فيما يخص الجيش. أما في هذا المحاضرة سوف نتحدث عن إصلاحات قوات الأمن الداخلي. لم يكن في الولايات العثمانية جهاز أمن منظم، بل كانت الحاميات العثمانية وقوات الوالي هي التي تقوم بمهمة حفظ الأمن والنظام. فشكلت الدولة في النصف الثاني من القرن 18 قوات أمن خاصة، ووضعت تحت إشراف الوالي، ثم عينت ضابطا برتبة آلايبك قائدا لها. وقد سميت هذه القوات بالجندرمة أو الدرك، وهم نوعين، الخيالة والمشاة. لقد تم استخدام هذه القوة للقيام بالعديد من الأمور. أبرز هذه الأمور هي المحافظة على الأمن والنظام، ثانيا مطاردة المجرمين وقطاع الطرق، ثالثا حراسة السجون وتوفير الأمن، رابعا إطفاء الحرائق، خامسا جمع الأفراد للخدمة العسكرية، سادسا جمع الإيرادات المالية من العشائر، سابعا مرافقة قوافل البريد بين المناطق المختلفة في الولاية. إذن نخرج من هذه المحاضرة بمجموعة من الأسئلة. السؤال الأول، تكلم عن إصلاحات السلطان محمود الثاني. ثانيا، ما هي أبرز الفئات أو أبرز الأشخاص الذين تم إعفائهم أو استثنوا من الخدمة العسكرية في
خلال حكم الدولة العثمانية. السؤال الثالث فيما يخص قوات الأمن الداخلي وإصلاحاته في الدولة العثمانية، ما هي أبرز أعمال قوات الجندرمة أو قوات الدرك العثماني؟ اذكر 5 من الأعمال التي تقوم بها هذه القوات. ولكم جزيل الشكر.